السلام عليكم خوتي خواتاتي، toujours معكم في اثاث ثقه. اثاث ثقة اليوم راح توضح لكم هذا ال pack اللي درناه حنايا من sommier coffré، من ال matelas، من البوف. اليوم راح نوضح لكم كلش. بسم الله، اليوم نبداوكم بال sommier coffré. ال sommier coffré كيما وعدناكم، manteau coffré، ال manteau مخدوم كاع bois، حاجة من نوع الرفيع. خوتي، هذا ال pack فيه sommier coffré، فيه matelas من اروع ما يكون، la garantie تاعها حنا نعطوها لكم، فيه porte-manteau، زوج مخايد، مسند وبوف. كي نقولوا pouf، les chambres اللي تدي عليا، كاين ال blanc، كاين ال marron، les couleurs تاعها كاع عندي. باش نزيدو نوضح لكم مليح خوتي، كاينه sommier coffré، ال matelas ما نحكيلكش، روح كون مهني، فيها porte-manteau، زوج مخايد ومسند وبوف تاع الريش. هذا au lieu اللي تشريه ب 5 مليون، حنا عند اثاث ثقة تلقاه ب 3 ملايين برك. خوتي، ونروحوا لعندنا وان شاء الله تشوفوا هذا ال pack كيما نقول لكم. خوتي خواتاتي، هذا ال pack كنا دايرينو غير les chambres تاعنا. بعد ما راسلتونا وقلتوا لنا على ال pack على من ديوات واحد، اليوم عمال اثاث ثقة قالوا لكم باللي هذا ال pack تجيني انت من برا نعطيه لك 3 مليون. اثاث ثقة toujours في خدمتكم 24 ساعة على 24 ساعه. تابعونا في اليوتيوب في الصفحه، كثرونا les j'aime وحنا في الخدمه. سلام.